بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. النهاردة هننفذ مع بعض مفرش كروشيه بيضاوي شكله حلو جدا، وان شاء الله هتلاقيه سهل جدا في شغله. انا هنا نفذت المفرش كله في جزء واحد عشان يبقى سهل عليكي تطبقيه بسهولة. نفس المفرش اشتغلته قبل كده، بس اشتغلته على مدور. لو حبيتي تنفذي طقم البيضاوي المدور فهحط لك ان شاء الله فيديو المفرش المدور في تعليق مثبت وفي صندوق الوصف، وكمان ان شاء الله كل تفاصيل المفرش هحطها لك في نفس التعليق المثبت وفي نفس صندوق الوصف. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بنبدأ بعمل 29 سلسلة. أول سلسلة منهم هي عقدة البداية. بتشتغلي عقدة البداية وبتسيبيها كده، مش بتضيقيها. دي كده تعتبر أول سلسلة معانا. هتكمليهم 29 سلسلة كده: 2 3 4 5 6 7 8. هتكمليهم 29 سلسلة بما فيهم عقدة البداية. أنا كده كملتهم 29 سلسلة. أول سلسلة منهم هي عقدة البداية. السطر الأول بدايته بتسيبي أول سلسلة، وجوه تاني سلسلة بتشتغلي غرزة حشو، وبعدها سلسلة. الحشو والسلسلة دول بيعتبروا أول عمود معانا في السطر. جوه السلسلة اللي بعدها بتشتغلي عمود بلفة، جوه السلسلة اللي بعدها عمود بلفة، وبتكرري كده. جوه كل سلسلة بتشتغلي عمود بلفة. احنا كده يعتبر اشتغلنا عمود 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 أعمدة بلفة. أول عمود منهم هو الحشو سلسلة. تمام. هتشتغلي كده على كل سلسلة عمود، وآخر عمود هتشتغليه جوه عقدة البداية. بعد ما اشتغلتي جوه كل سلسلة عمود كده عندنا 28 عمود بلفة. أول عمود منهم هو الحشو سلسلة. هتشتغلي 6 سلاسل: 1 2 3 4 5 6، وبتاخدي لفة على الإبرة وبنلف وبنكمل السطر. بنشتغل نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. فهتشتغلي على أول سلسلة اللي هي عقدة البداية عمود. هتدخلي كده وتشتغلي جواها أول عمود. تمام. وتضيقي بقى عقدة البداية وتشتغلي بعد كده على السلسلة اللي بعدها تاني عمود. على السلسلة اللي بعدها تالت عمود، وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. هتشتغلي على كل سلسلة عمود، هيبقى عندك نفس عدد الأعمدة. تمام. هتشتغلي كده على كل سلسلة عمود. آخر عمود هتشتغليه على السلسلة اللي بدأنا بيها واشتغلنا عليها غرزة حشو. هتشتغلي كده عليها آخر عمود اللي هو العمود رقم 28. بعد ما اشتغلتي على كل سلسلة عمود، وآخر عمود اشتغلتيه على السلسلة اللي اشتغلنا عليها غرزة الحشو، بتشتغلي 6 سلاسل: 1 2 3 4 5 6. هتقفلي بمنزلقة على السلسلة، بتسيبي غرزة الحشو وبتدخلي جوه السلسلة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده شكل السطر الأول، عبارة عن 28 عمود 6 سلاسل، 28 عمود 6 سلاسل. زي ما انت شايفة احنا عندنا الجنب الأول اللي هو 28 عمود 6 سلاسل، اتكرر معانا في الجنب التاني 28 عمود 6 سلاسل. وهو المفرش كله كده عبارة عن جنب بنشتغله مع بعض، وبعد كده بنكرره للمرة التانية. اول حاجه احنا هنشتغل الجنب الاول، وبعد كده انت بتكرريه وهو في الجنب التاني. فانا هحط لك علامه على بدايه الجنب الاول ونهايته، وانت بتكرريه بقى. بيبقى من اول علامه بتكرريه من اول العلامه التانية لحد العلامه الاولى. بدايه السطر هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود. هتعلي ايدك كده في اللفه وتشتغلي سلسله 2. كده يعتبر اشتغلنا عمود على اول عمود. على العمود التاني بتشتغلي عمود. على العمود التالت بتشتغلي عمود. هتحطي هنا علامة كده ما بين السلسلتين والعمود، وده كده بداية السطر معانا، بداية الجنب الأول.
تمام. يبقى احنا عندنا المفرش عبارة عن جنبين، الجنب الاول بيتكرر هو في الجنب التاني. الجنب بقى عبارة عن جزئين، جزء مستقيم وجزء بيضاوي. الغرز بتختلف في الجزء المستقيم عن الجزء البيضاوي. تمام. يبقى احنا كده بدأنا في الجزء المستقيم واشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين، هتسيبي عمودين، 1 2، وتبدأي من على التالت تشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3، سلسلتين وتسيبي عمودين، وبتبدأي من التالت تشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 وسلسلتين. تمام. زي ما انت شايفة كده الغرزة هنا عبارة عن 3 أعمدة، سلسلتين، وبنسيب عمودين تحت وبنكرر. هتكرري بنفس الشكل كده لحد ما تشتغلي على آخر 3 أعمدة على كل عمود. بعد ما كررتي كده بقى عندنا من ال3 أعمدة 6، 1 2 3 4 5 6، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. ده كده ايه الجزء المستقيم. جينا للجزء البيضاوي، شكل الغرز بيختلف، وفي الجزء البيضاوي عدد الغرز في كل سطر بيزيد، وده اللي بيخلي المفرش يدينا الشكل البيضاوي، وفي نفس الوقت ما بيتقوس معانا وبيكبر معانا من غير ما يتقوس. يبقى بعد ال3 أعمدة هنشتغل في الجزء البيضاوي، فبتشتغلي سلسلة، وعلى أول سلسلة من ال6 بتشتغلي عمود، سلسلة، وعلى تاني سلسلة بتشتغلي عمود، سلسلة، على التالتة بتشتغلي عمود، سلسلة، عمود على الرابعة، سلسلة، عمود على الخامسة، وسلسلة، عمود على سادس سلسلة، وبعدهم سلسلة. تمام. يبقى بعد ال3 أعمدة في سلسلة، وبعد العمود السادس في سلسلة. عندنا كام من العمود؟ 1 2 3 4 5 6، بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هيبدأ معانا الجنب التاني. الجنب التاني هو نفس اللي بدأنا من أول ما بدأنا السطر لحد السلسلة اللي بعد العمود السادس. هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3. أول عمود هو بداية التكرار معاكي. تمام. هتحطي العلامة كده على أول عمود من ال3، واحنا من بعد ما بنشتغل ونوصل للعلامة التانية بنبدأ نشتغل تكرار للي اشتغلناه من أول العلامة الأولى لحد السلسلة اللي قبل العلامة التانية، أو لحد السلاسل اللي بتبقى قبل العلامة التانية. لما بعد كده بقى السلاسل هتزيد، هتشتغلي سلسلتين وتسيبي عمودين وتشتغلي 3 أعمدة، وهنا برضو هيبقى عندك 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين، وفي الجنب البيضاوي هيبقى عندك 6 من الأعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هتكرري كده الجزء ده من أول العلامة لحد العلامة التانية. هتكرري كده ونرجع نكمل مع بعض. بعد ما كررتي اللي اشتغلناه في الجنب الأول في الجنب التاني، واشتغلتي 1 2 3 4 5 6 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، تشتغلي آخر سلسلة. تمام. وبتقفلي على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع بمنزلقة. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. تمام. يبقى احنا عندنا كده الجنب الأول بيتكرر هو في الجنب التاني، وعندنا الجنب عبارة عن جزئين، جزء مستقيم وجزء بيضاوي. انا هنا شغاله بخيط حرير سلسله، فهقص الخيط وهلزقه بالولاعه عشان ما يتكرش. لو انت شغاله بخيط سلسله حرير سلسله هتعملي كده، اما لو شغاله بخيط قطن فهتقصيه وخلاص. السطر التالت بدايته هترتفعي 4 سلاسل. تعلي ايدك كده في اول سلسله وتشتغلي سلسله 2، ودول كده بيعتبروا عمود اشتغلناه على عمود. بعد كده بتشتغلي السلسله التالتة والرابعه، ودول فرق ما بين العمود وال3 أعمدة. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3، سلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3، سلسلتين، وبتكرري كده بتشتغلي جوه كل سلسلتين 3 أعمدة وبعدهم سلسلتين
لحد ما توصلي للسلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة. هتشتغلي جواهم 3 أعمدة ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة الأخيرة، هتشتغلي سلسلتين وبتسيبي العمودين، وعلى العمود التالت بتشتغلي عمود. ده كده الجزء المستقيم عندنا، بدايته كانت يعتبر عمود سلسلتين، ونهايته كانت سلسلتين عمود، وما بينهم عندنا 1 2 3 4 5 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. احنا عندنا الجزء ده في أوله كده هيبقى عندنا السطرين هما اللي بيتكرروا معانا. سطر بدايته هتبقى 3 أعمدة ونهايته 3 أعمدة، وسطر بدايته هتبقى ارتفاع 4 سلاسل، وبعدين 3 أعمدة سلسلتين، وآخره 3 أعمدة سلسلتين عمود على تالت عمود. ده كده الجزء المستقيم. هنروح على الجزء البيضاوي. فالجزء البيضاوي هنا زي ما قلت لك عدد الغرز بتزيد فيه عشان يدينا الشكل البيضاوي، وفي نفس الوقت عشان ما يتقوس مننا. أول حاجة بتشتغلي بعد العمود سلسلتين، زادوا معانا سلسلة عن السطر اللي تحت. على العمود عمود، سلسلتين، على العمود التاني عمود، سلسلتين، على العمود التالت عمود، وسلسلتين، على الرابع عمود، وسلسلتين، على الخامس، وسلسلتين، وعلى العمود السادس بتشتغلي عمود وسلسلتين بعده، اللي هما بقى بين الجنب المستقيم والجنب البيضاوي. فاحنا كده برضو عندنا 6 من العمود، بس هنا ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. عندنا كده ما بعد ده كده كان اخر الجزء المستقيم. عندنا بقى الجزء البيضاوي 1 2 3 4 5 6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. بعد السلسلتين هنبدأ في التكرار. التكرار بيبدأ معانا من أول العلامة، تمام؟ فهتشتغلي كده على أول عمود من ال3 عمود، وبعده سلسلتين. يبقى كده بداية الجنب التاني عندنا عمود سلسلتين، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين. وبعد كده بقى بتكرري، فاللي بيتكرر معاكي من اول العمود سلسلتين لحد السلسلتين اللي بعد سادس عمود، تمام؟ في الجزء البيضاوي هتشتغلي كده زي ما اشتغلت معاكي عمود سلسلتين، وتكرري لحد الاخر، ولما بتوصلي هنا بتبقى الفرق عندك سلسلتين ما بين العمود اللي بعده. اخر السطر الثالث بعد ما اشتغلتي 6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، واخر السطر عندنا السلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. واحنا دايما بنقفل السطر على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2 باعتبارهم عمود اشتغلناه على عمود. جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بداية الجزء المستقيم عندنا فيه 3 أعمدة، سلسلتين، تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وبتكملي بنفس الطريقة اللي اشتغلناها في السطر التاني. بتشتغلي 3 أعمدة جوه كل سلسلتين لحد ما تشتغلي 3 أعمدة جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة اللي تحت، وهنيجي نشتغل في الآخر مع بعض. بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة تشتغلي بعدهم سلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين اللي قبل العمود تشتغلي عمودين، وعلى العمود عمود. فكده الجزء المستقيم عندنا فيه 6 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. وصلنا للجزء البيضاوي، بتشتغلي سلسلتين، وهنا هنشتغل على كل عمود من ال6 عمودين. فبتشتغلي على أول عمود عمودين، 1 2 وسلسلتين، على التاني عمودين، 1 2 وسلسلتين، على التالت عمودين، 1 2 وسلسلتين. بتكرري كده على كل عمود من ال6 بتشتغلي
عمودين وبعدهم سلسلتين. هتشتغلي كده لحد العمود السادس بتشتغلي عليه عمودين. كده كملوا معانا 6 من العمودين، 1 2 3 4 5 6. احنا عندنا في الجزء البيضاوي الجزء ده بيتكرر معانا هو 6 مرات. بعد السادس عمودين بتشتغلي سلسلتين، وبيبدأ معانا التكرار في الجنب التاني نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. فهتشتغلي 3 أعمدة، أول عمود منهم على العمود، عمودين جوه السلسلتين. كده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة جوه السلسلتين، سلسلتين، وبتكرري كده بنفس الطريقة. ولما بتوصلي لقبل العمود بتشتغلي عمودين، وعلى العمود بتشتغلي عمود، وبعدين بتشتغلي في الجزء البيضاوي وبتقفلي السطر على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد ما قررتي وقفلتي السطر على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، ده كده شكل السطر الرابع. السطر الخامس بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2، دول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين. كده اول السطر اشتغلنا 4 سلاسل. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وتشتغلي 3 أعمدة جوه السلسلتين اللي بعدهم، 1 2 3، سلسلتين، وبتكرري كده بنفس الطريقة لحد ما تشتغلي ال3 أعمدة جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة. بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، وبتشتغلي عمود على تالت عمود. فكده الجزء المستقيم بقى عندنا في بدايته عمود سلسلتين، ونهايته سلسلتين عمود، وما بينهم 5 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. الجزء البيضاوي بدايته هتشتغلي سلسلتين، وهنا هيزيد عدد الأعمدة ويبقوا 3. بتشتغلي على أول عمود عمود، وعلى التاني بنزود وبنشتغل عمودين، 1 2، كده زادوا بقوا 3 أعمدة، سلسلتين، وبتشتغلي على العمودين 3 أعمدة، على أول عمود عمود، وعلى التاني عمودين، 1 2، سلسلتين، وبتكرري. احنا الجزء ده بيتكرر معانا 6 مرات في الجزء البيضاوي. فهتشتغلي 3 أعمدة، أول عمود منهم على أول عمود، والعمودين على التاني، 1 2، وسلسلتين. هتكرري كده لحد ما تشتغلي 3 أعمدة على 6 عمودين. كده بقى عندنا في الجزء البيضاوي 6 من ال3 أعمدة، 1 2 3 4 5 6، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. انت كده عرفتي ان الجزء هنا بيتكرر 6 مرات. بعد الجزء السادس اللي هو اخر 3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، ويبدأ معانا التكرار. بنكرر نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. احنا كده فوق العلامة. فهتشتغلي على العمود عمود، أول عمود من ال3 بتشتغلي عليه عمود وسلسلتين، و3 أعمدة جوه السلسلتين. وهنا هيبقى عندك بداية الجزء المستقيم عمود سلسلتين، ونهايته سلسلتين عمود، وما بينهم هيبقى عندك 5 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. هتكرري كده نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول لحد آخر السطر، وبعد كده بتقفلي على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر الخامس. السطر السادس بداية الجزء المستقيم فيه هيبقى 3 أعمدة، فبترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين، تدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، وبتكرري كده. ولما بتوصلي للسلسلتين اللي قبل العمود بتشتغلي جواهم عمودين، وعلى العمود عمود. فكده هيكملوا معاكي 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. بعد ما كررتي كده بقى عندك 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. ده كده كان الجزء المستقيم. هنشتغل في الجزء البيضاوي. فبتشتغلي في الأول سلسلتين، وهنا هيزيد عدد الأعمدة وهيبقوا 4. هنشتغل على أول عمودين، على كل عمود عمود، وعلى التالت بنزود وبنشتغل عمودين. تشتغلي كده عمود على أول عمود، وعمود على التاني، وعلى التالت عمودين.
كده زاد عدد الأعمدة وبقوا 4 سلسلتين، 4 أعمدة على أول عمودين، على كل عمود عمود، وعلى التالت بنزود وبنشتغل عمودين، 1 2 وسلسلتين. فكده الجزء هيمشي معانا 4 أعمدة سلسلتين. على العمودين بتشتغلي على كل عمود عمود، على أول عمود وعلى التاني عمود، وعلى التالت بتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلتين، وبتكرري كده لحد ما تشتغلي سادس 4 أعمدة. بعد ما بتكمليهم 6 من ال4 أعمدة ما بين كل 4 واللي بعدهم سلسلتين، بتشتغلي بعد سادس 4 أعمدة سلسلتين، ويبدأ معانا الجزء المستقيم في الجنب التاني. هنكرر نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. فبتشتغلي 3 أعمدة، أول عمود منهم بتشتغليه على عمود، وجوه السلسلتين عمودين، فكده بقوا 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة جوه السلسلتين، 1 2 3 وسلسلتين، وبتكرري لحد ما يبقى عندك 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. وبعدين بتشتغلي نفس الجنب البيضاوي نفس الجزء البيضاوي اللي اشتغلناه في الجنب الأول. هتكرري كده، وفي الآخر بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. بعد ما قفلتي السطر منزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، ده كده شكل السطر السادس. السطر السابع بداية الجزء المستقيم فيه هيبقى عمود سلسلتين، فهترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على عمود، وتشتغلي سلسلتين فرق ما بين العمود والتلات أعمدة. تدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين، وبتكرري بتشتغلي 3 أعمدة وسلسلتين، وبتكرري كده. وبعدين على الآخر في الآخر خالص بتشتغلي 3 أعمدة سلسلتين وعمود على تالت عمود. تمام. بعد ما كررتي كده بداية الجزء المستقيم عندك فيه يعتبر عمود سلسلتين وآخره سلسلتين عمود، وما بينهم 5 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. وصلنا الجزء البيضاوي، فهنشتغل سلسلتين، وهنا هيزيد عدد الأعمدة وهيبقوا 5. هنشتغل على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود، وعلى الرابع عمودين. فبتشتغلي كده عمود على أول عمود، عمود على التاني، عمود على التالت، وعمودين على الرابع. كده زادوا بقوا 5 أعمدة، سلسلتين يعدوا من فوق السلسلتين، وتشتغلي 5 أعمدة. كده 1 على العمود اللي بعده، كده 2 3 على الرابع بتشتغلي عمودين، كده رابع عمود، وكده 5 عمود وسلسلتين، وبتكرري. هتشتغلي كده 5 أعمدة سلسلتين لحد سادس 5 أعمدة بتشتغليهم، ونيجي نكمل مع بعض. بعد ما كررتي واشتغلتي سادس 5 أعمدة هتشتغلي بعدهم سلسلتين، ونبدأ في الجنب التاني ونكرر نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. فبتشتغلي على أول عمود من 3 عمود، سلسلتين، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين، وهتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول، وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد ما كملتي السطر وقفلتي على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، بنبدأ في السطر التامن. السطر التامن بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. فكده في الجزء المستقيم عندنا بدايته 3 أعمدة، سلسلتين، وتشتغلي 3 أعمدة جوه السلسلتين، 1 2 3 وسلسلتين، وبتكرري كده لحد ما يبقى عندك 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين، نفس السطر اللي تحت ده كده. بعد ما كملتيهم 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين، بنبدأ في الجزء البيضاوي. فهتشتغلي في الأول سلسلتين، وهنا هيزيد عدد الأعمدة وهيبقوا 6. هنشتغل على أول 4 أعمدة على كل عمود عمود، وبنزود على العمود الخامس. هتشتغلي كده أول عمود على اللي بعده، كده 2 3 4، وعلى العمود الخامس بتزودي وبتشتغلي عمودين، كده ده 5 عمود، وكده 6.
فالجزء كده بيزيد معانا وبقى 6 أعمدة. سلسلتين يعدوا من فوق السلسلتين، وتروحي على الأعمدة اللي بعدها تشتغلي 6 أعمدة. 1 2 3 4، وعلى العمود الخامس بتشتغلي عمودين، فكده 5 6، بقوا 6 أعمدة بعد ما كانوا 5 في السطر اللي تحت. سلسلتين وبتكرري كده لحد ما تشتغلي سادس 6 أعمدة. بعد ما كررتي واشتغلتي سادس 6 أعمدة بتشتغلي بعدهم سلسلتين، ونبدأ نكرر اللي اشتغلناه في الجنب الأول. فهتبدأي كده في الجزء المستقيم هيبقى عندنا بدايته 3 أعمدة، عمود على عمود وعمودين جوه السلسلتين، 1 2، فكده بقى عندنا 3 أعمدة. بعدهم سلسلتين تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، بتكرري بنفس الطريقة اللي اشتغلناها في الجنب الأول لحد ما توصلي لحد آخر السطر، وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي السلسلتين وقفلتي بمنزلقة، هنبدأ في السطر التاسع وبدايته زي السطور اللي تحت كده. السطر اللي بعد ما بيبقى عندنا 3 أعمدة بيبقى اللي فوقه عندنا 4 سلاسل، أول سلسلتين منهم بيعتبروا عمود وسلسلتين فرد، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة. وهنا الجزء المستقيم هيبقى بدايته ارتفاع 4 سلاسل وبعدين 3 أعمدة، وبيمشي معاكي 3 أعمدة سلسلتين، وفي الآخر بيبقى عندك سلسلتين عمود، والتلات أعمدة هيبقوا فيه متكررين 5 مرات. هتكرري كده لحد ما تشتغلي على آخر عمود اللي هو تالت عمود بتشتغلي سلسلتين، وعلى تالت عمود بتشتغلي عمود. كده اشتغلنا الجزء المستقيم. هنشتغل في الجزء البيضاوي، بدايته هتشتغلي سلسلتين، وهنا هيتقسم معانا 6 أعمدة، وهيبقى عبارة عن 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. فهنشتغل على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3، سلسلة وتشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3، فكده الجزء بقى عبارة عن 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة، وبعدهم سلسلتين يعدوا من فوق السلسلتين، وبتكرري 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3، سلسلة 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3، وسلسلتين يعدوا من فوق السلسلتين. وتاخدي بالك ان ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم بتشتغلي سلسلة، اما فوق السلسلتين بتشتغلي سلسلتين. هتكرري كده 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3، السلسلة بتبقى فوق الأعمدة. تمام، هتشتغلي كده تاني 3 أعمدة. 1 2 3، والسلسلتين بنشتغلهم فوق السلسلتين. هتكرري كده لحد ما يبقى الجزء متكرر معاكي 6 مرات. بعد ما كررتي الجزء بقى متكرر معاكي 6 مرات، عبارة عن 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة وبعدهم سلسلتين. هتشتغلي آخر سلسلتين بعد سادس جزء، وهنا هيبدأ معانا التكرار. هنبدأ بالجزء المستقيم، فهنشتغل على أول عمود عمود وسلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة وبتكرري بنفس الطريقة. هتكرري كده، وفي آخر السطر بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد ما قفلتي السطر بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، هنشتغل في السطر العاشر. السطر العاشر بداية الجزء المستقيم فيه هيبقى 3 أعمدة، فبترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. 1 2، كده بقى عندنا 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. 1 2 3، سلسلتين وبتكرري، وهنا هيبقى عندك 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. بعد ما كررتي بقى عندك 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. وصلنا للجزء البيضاوي، بتشتغلي سلسلتين، وعلى ال3 أعمدة هتشتغلي على كل عمود عمود. 1
2 3 سلسلة، وبتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود وبعده سلسلة، وبعد كده بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3. فاحنا كده الجزء عندنا بقى عبارة عن 3 أعمدة، سلسلة، عمود جوه السلسلة، سلسلة، 3 أعمدة، وبعدهم سلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين. نروح على الجزء اللي بعده، تشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 سلسلة، جوه السلسلة بتشتغلي عمود، سلسلة، و3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 وسلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين. يبقى احنا عندنا الجزء عبارة عن 3 أعمدة سلسلة، عمود جوه السلسلة، سلسلة، 3 أعمدة سلسلتين بيبقوا فوق السلسلتين. بتكرري كده لحد الجزء ده ما يتكرر معاكي 6 مرات. بعد ما كررتي لحد الجزء السادس هتشتغلي سلسلتين، ويبدأ معاكي التكرار نفس اللي اشتغلنا في الجنب الأول بنشتغله في الجنب التاني. بداية الجزء المستقيم هيبقى 3 أعمدة، عمود على أول عمود وعمودين جوه السلسلتين، فكده عندنا 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة، سلسلتين، وبتكرري بنفس الطريقة لحد آخر السطر وبتقفليه بمنزلقة. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي المنزلقة اللي قفلتي بيها السطر، بنبدأ في السطر ال11. هترتفعي 4 سلاسل، سلسلتين منهم بنعتبرهم عمود وسلسلتين فرد، وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة جوه السلسلتين اللي بعدهم، سلسلتين، وبتكرري كده. وعلى آخر 3 أعمدة اللي هما السادس 3 أعمدة تحت بتشتغلي في الأول سلسلتين، وعلى العمود التالت عمود. هيبقى عندك يعتبر عمود سلسلتين، وفي الآخر سلسلتين عمود، وما بينهم ال3 أعمدة سلسلتين هيتكرروا 5 مرات. كده اشتغلنا الجزء المستقيم، وهنشتغل في الجزء البيضاوي. في الأول بتشتغلي سلسلتين، وهنشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 سلسلة وعمود جوه أول سلسلة، سلسلة، عمود جوه السلسلة اللي بعد العمود، سلسلة، وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 وبعدهم بتشتغلي سلسلتين يعدوا من فوق السلسلتين. يبقى الجزء هنا بقى عبارة عن 3 أعمدة، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، 3 أعمدة. يعني العمود هنا متكرر مرتين، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، وبيتكرر. اللي انا بشتغله معاكي ده هتكرريه لحد ما يكملوا معاكي 6. هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 سلسلة، عمود جوه السلسلة، سلسلة، عمود جوه السلسلة اللي بعدها، وسلسلة، وعلى ال3 أعمدة بتشتغلي على كل عمود. 1 2 3 وبعد ما بتشتغلي الجزء بتشتغلي السلسلتين اللي بيبقوا ما بين الجزء واللي بعده بيبقوا فوق السلسلتين. هتشتغلي كده لحد 6 جزء. بعد ما كررتي الجزء اتكرر معاكي 6 مرات، هنشتغل السلسلتين ونبدأ في التكرار. نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول بيتكرر هو في الجنب التاني. فبداية الجزء المستقيم هيبقى عمود على أول عمود، سلسلتين، 3 أعمدة جوه السلسلتين، سلسلتين، وبتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول، وفي الآخر بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد ما كررتي وقفلتي السطر على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع هنشتغل السطر ال12. السطر ال12 بدايته بترتفعي سلسلتين، واحنا هنا عندنا بداية الجزء المستقيم هيبقى 3 أعمدة. كده اشتغلنا أول عمود، هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين،
سلسلتين، 3 أعمدة جوه السلسلتين اللي بعدهم، 1 2 3 وسلسلتين، وبتكرري زي ما كنا بنشتغل في السطور اللي تحت. وهنا الجزء المستقيم هيبقى عندك فيه 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. بعد ما كررتي بقى عندك 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. هنبدأ نشتغل في الجزء البيضاوي، فبتشتغلي في الأول سلسلتين، وعلى ال3 أعمدة هتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3 سلسلة، وبتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود، سلسلة جوه السلسلة اللي بعدها عمود، سلسلة جوه السلسلة اللي بعدها عمود وبعده سلسلة. كده احنا بقى عندنا 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بتشتغلي بعد كده 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين، وبنكرر. لما بنكرر بنشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 سلسلة جوه السلسلة بتشتغلي عمود، وده كده أول عمود بعد السلسلة، سلسلة وبتدخلي تشتغلي جوه السلسلة عمود، ده كده تاني عمود، سلسلة جوه السلسلة عمود، كده 3 وسلسلة، وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، وسلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين. هو ده الجزء اللي بيكرر معاكي 3 أعمدة، سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة، 3 أعمدة وسلسلتين. هتكرري كده لحد الجزء السادس. بعد ما كررتي والجزء اتكرر معاكي 6 مرات، بتشتغلي السلسلتين وبنبدأ في التكرار. بنبدأ في التكرار من الجزء المستقيم، بدايته بتبقى 3 أعمدة، عمود على أول عمود وعمودين جوه السلسلتين، كده بقوا 3 سلسلتين، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة وسلسلتين، وبتكرري كده بنفس الطريقة لحد آخر السطر وبتقفلي السطر. بعد ما وصلتي لنهاية السطر ال 12 وقفلتي المنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، ده كده الشكل عندك. السطر ال 13 الشغل في الجزء المستقيم هيختلف معانا، يعني احنا كده اشتغلنا 12 سطر، كنا بنشتغل 3 أعمدة سلسلتين في الجزء المستقيم، أما في السطر الجاي هنشتغل بالطريقة اللي هتشوفيها. فأول السطر هترتفعي سلسلتين، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. على العمود التاني بتشتغلي عمود، على التالت عمود، وهنكملهم 13 عمود، كده اشتغلنا 3 جوه السلسلتين. بتشتغلي عمودين، 1 2 فكده بقوا 5 على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، فكده 6 7 8 جوه السلسلتين عمودين، كده 9 10 وعلى كل عمود من ال3 عمود، كده 11 12 13. الشكل اختلف زي ما انتي شايفة، فكده بداية الجزء المستقيم عندنا 13 عمود بالشكل اللي شفتيه، 3 سلاسل، 1 2 3. الفرق ما بين ال13 عمود وال13 عمود اللي هيبقوا بعدهم 3 سلاسل. بتسيبي السلسلتين وبنبدأ نشتغل 13 عمود على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، جوه السلسلتين عمودين، كده بقوا 5 على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، كده بقوا 8 جوه السلسلتين عمودين، 10 وعلى ال3 أعمدة على كل عمود عمود، 11 12 13. يبقى كده الجزء المستقيم بقى عبارة عن 13 عمود، 3 سلاسل، 13 عمود. جينا بقى للجزء البيضاوي، هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، يعني زادوا سلسلة عن السطور اللي تحت. تاخدي بالك كده عشان المفرش ما يتقوس معاكي،
الفرق بقى 3 سلاسل. احنا هنا عندنا 3 أعمدة، هنشتغل 4 أعمدة، فهيبقى الجزء ده عبارة عن بدايته هتبقى 4 أعمدة. على ال3 أعمدة هتشتغلي على كل عمود عمود، وجوه السلسلة بتشتغلي عمود، فكده بقى عندنا 4 أعمدة. سلسلة، وبتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود، سلسلة، جوه السلسلة اللي بعدها عمود وسلسلة، ونشتغل 4 أعمدة. أول عمود منهم جوه آخر سلسلة معانا، كده عمود 2 3 4. فاحنا كده الجزء بقى عندنا عبارة عن 4 أعمدة، سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة، 4 أعمدة. بقى عندنا 2 من العمود، بين كل عمود واللي بعده سلسلة. تمام، وزاد عدد السلاسل اللي كانوا عندنا 2 تحت بقوا 3، 1 2 3. ونكرر 4 أعمدة، أول 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، والرابع جوه أول سلسلة. كده بقوا 4 سلسلة عمود سلسلة عمود. كده بقى عندنا 2 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، عندنا 3 من السلسلة. هتدخلي تشتغلي 4 أعمدة، أول عمود منهم جوه السلسلة تشتغلي جواها عمود، وعلى 3 أعمدة على كل عمود عمود، فكده هيبقى عندنا 4 أعمدة. 3 سلاسل، وبتكرري، هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي 6 مرات. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك متكرر 6 مرات، ونيجي نكمل. بعد ما كملتي وصلتي للجزء السادس في الجزء البيضاوي، هتشتغلي بعد الجزء السادس 3 سلاسل. تاخدي بالك كده ان هما بقوا 3 سلاسل، وكده هيبدأ معانا التكرار، وهنشتغل نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول في الجنب التاني. فبداية الجزء المستقيم هتبقى 13 عمود، 3 أعمدة على أول 3 أعمدة، على كل عمود عمود، جوه السلسلتين عمودين، 1 2، فكده بقوا 5. على 3 أعمدة على كل عمود عمود، كده بقوا 8 عمودين جوه السلسلتين، كده 10 11 12 13. كده اشتغلنا 13 عمود، نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. بعد ال 13 عمود بتشتغلي 3 سلاسل، وبتسيبي السلسلتين وتبدأي تشتغلي ال 13 عمود رقم 2. تمام، وبتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، وفي آخر السطر بنيجي نقفل مع بعض. آخر السطر ال 13 بعد ما كررتي واشتغلتي ال3 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. تاخدي بالك كده ان الفرق 3 سلاسل. السطر ال 14 بدايته بنسيب أول عمود ما بنشتغلش عليه، فبتدخلي بمنزلقة على تاني عمود، وبترتفعي سلسلتين، ودول بنعتبرهم أول عمود اشتغلناه على تاني عمود. كده سيبنا أول عمود ما اشتغلناش عليه. على العمود اللي بعده بتشتغلي عمود، كده بقوا 2. على العمود اللي بعده كده 3 أعمدة، كده 4. احنا كده اشتغلنا 4 أعمدة على كل عمود عمود. أول عمود منهم ارتفاع السلسلتين اشتغلناه على تاني عمود، سلسلة، وبتسيبي عمود، وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود، سلسلة، وبتسيبي عمود، وتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. وآخر عمود برضو مش بنشتغل عليه. يبقى احنا كده سيبنا أول عمود من 13، وسيبنا آخر عمود، واشتغلنا 4 أعمدة سلسلة، وسيبنا عمود تحت، واشتغلنا عمود سلسلة، وبعدين 4 أعمدة. هتشتغلي سلسلتين، وجوه تاني سلسلة بتسيبي أول سلسلة، وجوه التانية بتشتغلي عمود وسلسلتين. بعد كده بتسيبي أول عمود من 13، ومن على تاني عمود بتبدأي تشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. سلسلة،
وبتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود، سلسلة وتسيبي عمود وتبدأي من على اللي بعده تشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود، واخر عمود ما بنشتغلش عليه. كده سيبنا اول عمود واخر عمود وبقى عندنا 4 أعمدة، سلسلة عمود سلسلة 4 أعمدة. ده كده الجزء المستقيم. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وعمود جوه ايه تاني سلسلة، سلسلتين وجينا للجزء البيضاوي. هتسيبي برضو اول عمود وابتداء من على تاني عمود هنشتغل 4 أعمدة، 3 أعمدة على كل عمود عمود، اول عمود على التاني وجوه اول سلسلة بتقابلك بتشتغلي عمود، فكده بقى عندنا 4 أعمدة، سلسلة تدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود، سلسلة جوه السلسلة اللي بعدها هتشتغلي اول عمود من الاربعة، كده عمود وعلى كل عمود من التلاتة بتشتغلي عمود، واخر عمود مش بتشتغلي عليه. بعد كده بتشتغلي سلسلتين جوه تاني سلسلة بتشتغلي عمود وسلسلتين، وزي ما انت شايفة كده احنا عندنا الجزء البيضاوي الشغل هو اللي اشتغلناه في الجزء المستقيم، يعني الجزء هيتكرر معاكي هو في السطر كله. بتكرري بتسيبي اول عمود وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، والعمود الرابع جوه السلسلة، سلسلة عمود سلسلة 4 أعمدة، أول عمود جوه السلسلة و3 أعمدة على كل عمود عمود، وآخر عمود مش بنشتغل عليه. كده برضو سيبنا أول عمود وسيبنا آخر عمود، سلسلتين وبتشتغلي على تاني سلسلة بتدخلي جواها كده تشتغلي عمود وبعده سلسلتين. تمام، يبقى احنا عندنا كده الجزء هو بيتكرر في السطر كله. تمام، فانت دلوقتي برضه في السطر ده عشان يبان معانا اكتر، عشان احنا بنشتغل هنا بنشتغل على زي ما كنا بنشتغل تحت، اما هنا هنشتغل على 13 عمود، فانت هتكملي كده لحد ما توصلي للجزء السادس اللي هو نهاية الجزء البيضاوي، وهنيجي برضه نكمل مع بعض. بعد ما قررتي ووصلتي ان انت اشتغلتي سلسلتين عمود جوه تاني سلسلة وبعدين سلسلتين، بيبدأ معانا الجزء المستقيم، واحنا زي ما قلتلك تمام بنشتغل هو الجنب ده الاول هو الجنب التاني، بس ابتداء من السطر الجاي هيبقى السطر كله ماشي معاكي هو جزء واحد وبيتكرر، بس هنا عشان بنشتغل على 13 عمود فانا هشتغل معاكي البداية وانت بتكرريها بقى الجنب الاول لحد اخر السطر. فهنا بقى عشان احنا كنا في الاول داخلين بمنزلقة، هنا هنسيب اول عمود وهتبدأي تشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود. احنا كده سيبنا اول عمود من 13 ما اشتغلناش عليه، ده كده بداية الجنب التاني. تشتغلي سلسلة وتسيبي عمود وعلى اللي بعده عمود، سلسلة وتسيبي عمود وتبدأي تشتغلي من على اللي بعده 4 أعمدة على كل عمود عمود، واخر عمود مش بنشتغل عليه، فالجزء بقى عبارة عن 4 أعمدة سلسلة عمود سلسلة 4 أعمدة هو. تمام، بعد كده بتشتغلي سلسلتين عمود جوه تاني سلسلة، سلسلتين وبتكرري بتسيبي اول عمود وتبداي تشتغلي 4 أعمدة بنفس الطريقة كده، فبتكرري اللي اشتغلناه في الجنب الاول هو في الجنب التاني، هتكرري كده لحد اخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر وزي ما شفتي الجزء بيتكرر معانا هو وهيتكرر معانا في السطر 16 مرة، 8 مرات في كل جنب. تمام، بعد ما اشتغلتي السلسلتين عمود على تاني سلسلة سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 15 بدايته هندخل بمنزلقة جوه السلسلة على منزلقة على أول عمود أسفل. تمام، وبعد كده بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، هتشتغلي 4 أعمدة أول عمود منهم وبارتفاع السلسلتين، بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، كده بقى عندنا 3 أعمدة جوه السلسلة هتشتغلي عمود، فكده بقى عندنا في بداية السطر 4 أعمدة باعتبار إن السلسلتين عمود، سلسلة وتخشي جوه السلسلة تشتغلي عمود وهيبقى عندنا برضو 4 أعمدة، هتشتغلي على 3 أعمدة على كل عمود عمود. احنا كده اشتغلنا 4 أعمدة سلسلة 4 أعمدة،
سلسلتين، وعلى العمود هتشتغلي عمود سلسلتين، عمود عمود وسلسلتين، عمود سلسلتين. بنسيبي اول عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود وبنكملهم 4 أعمدة. بتشتغلي على كل عمود من التلاتة عمود، وجوه السلسلة عمود، وبعد كده سلسلة، وتدخلي تشتغلي جوه السلسلة عمود وتكمليهم 4 أعمدة، بإنك بتشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود عمود. فكده الجزء ده كده بقى عندنا فيه 4 أعمدة سلسلة، 4 أعمدة سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود سلسلتين، عمود وسلسلتين. يبقى اللي احنا هنشتغله مع بعض دلوقتي هو اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بتسيبي العمود الاول وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، والعمود الرابع بتشتغليه جوه السلسلة سلسلة، وجوه السلسلة اللي بعدها بتشتغلي اول عمود من ال4، وبعد كده بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. فكده اشتغلنا 4 أعمدة سلسلة، 4 أعمدة. بنسيب اول عمود وبنسيب اخر عمود، سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود سلسلتين، عمود وسلسلتين، وبتكرري هو الجزء بيتكرر معاكي من اول ال4 أعمدة لحد السلسلتين اللي بعد العمود، وبيتكرر معانا في السطر زي ما قلتلك 16 مرة. هتكرري كده لحد الاخر. اخر السطر ال15 بعد ما كررتي واشتغلتي اخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال16 بدايته هتدخلي بمنزلقة على تاني عمود وترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على تاني عمود. هتشتغلي على العمود اللي بعده عمود، كده بقى عندنا عمودين، على اللي بعده عمود، كده بقى عندنا 3 أعمدة. جوه السلسلة هتشتغلي عمود و3 أعمدة على كل عمود عمود، وبنسيب اخر عمود ما بنشتغلش عليه. يبقى احنا كده سيبنا اول عمود وسيبنا اخر عمود، فبقى عندنا 7 أعمدة باعتبار السلسلتين عمود. 1 2 3 4 5 6 7 سلسلتين، وهنا هنشتغل 3 أعمدة 7 سلاسل 3 أعمدة. أول عمود منهم هتشتغليه على العمود، وجوه السلاسل هتشتغلي عمودين، كده بقوا 3 أعمدة 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 و3 أعمدة، عمودين جوه السلسلتين وعمود التالت بتشتغلي على عمود. فكده بقى عندنا 3 أعمدة 7 سلاسل 3 أعمدة سلسلتين، وبتشتغلي 7 أعمدة. بتسيبي أول عمود وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 جوه السلسلة عمود، فكده بقوا 4 و3 أعمدة على كل عمود عمود. كده بقى عندنا 7 أعمدة. بنسيب أول عمود وبنسيب الآخر. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. بتشتغلي سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود وعمودين جوه السلسلتين، فكده بقوا 3 أعمدة 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 و3 أعمدة، عمودين جوه السلسلتين وعمود على العمود. 3 أعمدة 7 سلاسل 3 أعمدة. بعدهم بنشتغل سلسلتين وبتسيبي أول عمود وتبدأي تشتغلي 7 أعمدة، عمود على تاني عمود، وكده 2 3 والعمود الرابع جوه السلسلة، وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. ده كده الخامس، كده 6 وكده 7. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. احنا الجزء بقى بيتكرر معانا هو لحد اخر السطر 16 مرة. هتكرري كده لحد الاخر. اخر السطر 16 بعد ما كررتي واشتغلتي اخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع.
السطر 17 بدايته بتدخلي بمنزلقة على تاني عمود، فكده يعتبر سيبنا أول عمود ما اشتغلناش عليه، وبترتفعي سلسلتين ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على تاني عمود. احنا هنا هنكملهم 5 أعمدة. كده اشتغلنا أول عمود، على العمود اللي بعده كده 2 3 4 5 أعمدة. سيبنا أول عمود وسيبنا آخر عمود ما اشتغلناش عليه، سلسلتين، وعلى أول عمود من التلاتة بتشتغلي غرزة حشو. هتدخلي جوه ال7 سلاسل تشتغلي 15 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده احنا اشتغلنا جوه ال7 سلاسل 15 عمود. على تالت عمود بتشتغلي غرزة حشو. كده ثبتنا بيهم الأعمدة. تمام، يبقى احنا كده اشتغلنا حشو على أول عمود، 15 عمود جوه السلاسل، وبعدين حشو على تالت عمود، سلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. بتسيبي أول عمود وابتدائي من التاني بتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود. كده عمود 2 3 4 5 سلسلتين، غرزة حشو على أول عمود، تدخلي جوه السلاسل تشتغلي 15 عمود. هتكمليهم كده لحد ما يبقى عندك 15 عمود زي هنا كده. بعد ما اشتغلتي ال15 عمود جوه السلاسل بتشتغلي غرزة حشو على تالت عمود وسلسلتين، وتكرري 5 أعمدة حشو، 15 عمود حشو سلسلتين. تمام، 5 أعمدة سلسلتين، وبعدين بتشتغلي غرزة حشو على أول عمود و15 عمود، وبعدهم غرزة حشو على العمود التالت وسلسلتين. وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر 17 بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 18 بدايته بندخل بمنزلقة على تاني عمود. كده احنا سيبنا أول عمود ما اشتغلناش عليه. بعد كده بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على تاني عمود. على العمود التالت بتشتغلي عمود، وعلى الرابع عمود. كده قلوا عدد الأعمدة، بعد ما كانوا تحت 5 بقوا 3. 1 2 3 باعتبار ان السلسلتين عمود، سلسلتين، وبتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي الجزء ده كده، وهنشتغل على أول عمود من 15. هتشتغلي عليه عمود وبعده سلسلتين، بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود وسلسلتين. وهو ده اللي بيتكرر معاكي، انك بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود وسلسلتين. هيمشي معاكي عمود سلسلتين، بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود سلسلتين، تسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود سلسلتين، تسيبي عمود وتشتغلي العمود وسلسلتين، وتسيبي عمود وتشتغلي عمود سلسلتين، وتسيبي عمود. وكده وصلنا لاخر عمود اللي هو ال15 هتشتغلي عليه عمود. فاحنا فوق ال15 عمود اشتغلنا 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فعندنا 7 من السلسلتين، 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده بتشتغلي سلسلتين ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. بتسيبي أول عمود وعلى التاني بتشتغلي عمود، وعلى اللي بعده عمود، وعلى اللي بعده عمود، وبتسيبي العمود الأخير ما بتشتغليش عليه. فكده بقى عندنا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة سلسلتين، وبنشتغل على ال15 عمود. على أول عمود بتشتغلي عمود سلسلتين
بتسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود، سلسلتين، بتكرري كده. بنشتغل السلسلتين وبنسيب تحت عمود وعلى اللي بعده بنشتغل العمود، سلسلتين ونسيب عمود وعلى اللي بعده نشتغل عمود. كده وصلنا للعمود ال15، فبقى عندنا 8 من العمود و7 من السلسلتين، سلسلتين وتكرري 3 أعمدة، سلسلتين وتشتغلي الجزء ده كده وبعده سلسلتين. هتكرري كده من أول ال3 أعمدة لحد السلسلتين اللي بعد العمود رقم 8. آخر السطر ال18 بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 19 وده آخر سطر معانا في المفرش، بدايته هنشتغل غرزة حشو على تاني عمود، فهتدخلي جوه تاني عمود وتسحبي اللفة، بيبقى عندك لفتين بتقفلي عليهم كده مع بعض. كده اشتغلنا غرزة حشو على تاني عمود. تاخدي لفة على الإبرة وهنشتغل جوه السلسلتين، احنا في الجزء ده هنشتغل جوه كل واحدة من السلسلتين. هتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي عمود، سلسلتين، وعلى لفتين العمود بتدخلي بالشكل ده، تسحبي اللفة وتشتغلي غرزة حشو. كده احنا يعتبر اشتغلنا غرزة بيكو من سلسلتين. جوه نفس السلسلتين بتشتغلي عمود، تروحي على السلسلتين اللي بعده تشتغلي عمود، سلسلتين، وتدخلي كده على لفتين العمود تشتغلي غرزة حشو. جوه نفس السلسلتين بتشتغلي عمود، جوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي عمود، سلسلتين، غرزة حشو على اللفتين بتوع العمود، وترجعي تاني جوه نفس السلسلتين تشتغلي عمود. ده كده بيدي شكل جمالي لنهاية السطر، نهاية المفرش كله. هتدخلي جوه السلسلتين بتكرري عمود وسلسلتين، غرزة حشو على لفتين العمود، عمود جوه نفس السلسلتين، جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود، سلسلتين، غرزة حشو على لفتين العمود، عمود جوه نفس السلسلتين. نروح على السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي عمود، سلسلتين، غرزة حشو على لفتين العمود. جوه السلسلتين بتشتغلي عمود، آخر سلسلتين بتشتغلي جواهم عمود، سلسلتين، غرزة حشو على عمود، وعمود على نفس الايه جوه نفس السلسلتين. ده كده بيبقى الشكل عندك. هتروحي على طول، مفيش فرق سلاسل ما بين العمود وغرزة الحشو، تروحي على تاني عمود تشتغلي عليه غرزة حشو، وبتكرري نفس اللي اشتغلناه، اللي احنا هنشتغله مع بعض ده هو اللي بتكرريه لحد اخر السطر. احنا بندخل جوه كل سلسلتين نشتغل عمود، بعد العمود بتشتغلي سلسلتين وتدخلي على لفتين العمود تشتغلي غرزة حشو، تدخلي تاني جوه نفس السلسلتين تشتغلي عمود. يبقى احنا جوه السلسلتين بنشتغل عمود، سلسلتين، غرزة حشو على طرفين العمود كده اللفتين بتوعه، وبعدين عمود. تمام، هتكرري كده بنفس الطريقة لحد اخر سلسلتين بتشتغلي جواهم عمود وبعده سلسلتين وتقفلي بغرزة حشو وبعدين ترجعي تشتغلي عمود، نفس اللي اشتغلناه كده. انا كده اشتغلت الجزء التاني زي ما انت شايفة كده، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بعد العمود بتدخلي على تاني عمود تشتغلي عليه غرزة حشو، هو ده اللي بيتكرر معاكي. الجزء اللي اشتغلناه ده كده بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر ده كده نهاية المفرش معانا. تمام، فهتقصي الخيط وتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان نقفل بيها، وبعدين بتسحبي الخيط
وبنقفله بان احنا بندخل جوه غرزة الحشو. تدخلي كده تحت طرفين غرزة الحشو وتسحبي الخيط، بيبقى الخيط عندك في ظهر الشغل. تمام، عديناه كده. اخر عمود عندنا بندخل ما بين الطرفين بتوعه من ظهر الشغل برضو. بتدخلي الابرة كده في ظهر الشغل وتسحبي اللفة، بتعديها ما بين لفتين العمود، وبعد كده بقى بتثبتيه بالشكل اللي انت شايفاه ده كده، فبيبقى كل الشغل من فوق شبه بعض. وبإبرة التقفيل بتقفليه كويس في ظهر الشغل تحت الأعمدة كده، ولو انت شغالة بخيط حرير سلسلة بعد ما بتقفليه بترزعيه بالولاعة وبتثبتيه بظهر الشغل. وده كده بيبقى شكل المفرش بعد ما خلص. زي ما انت شايفاه شكله حلو جدا وكان سهل جدا جدا في شغله. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.